2018, la comptabilité de société. Alors, on a 4 ديال les cas. Le premier cas, c'est la réduction de capital. Donc, la majorité des cas, بالنسبة les exemples ديال monsieur Samir, qu'est-ce qu'on a là? Réduction de capital le report à nouveau déficitaire. Alors, on a réduction de capital causée par des pertes. Alors, l'entreprise déjà, qu'elle a des pertes. Alors, هاد les pertes بقاو report à nouveau sur le débiteur. Donc, دابا هذاك البرت اللي كان عندنا غادي نديرو به réduction, غادي نقصوه من الكابيتال. غنشوفوا l'opération كيفاش كدار. Alors, le conseil d'administration de la société Cote a décidé de réduire le capital de CC à concurrence des pertes accumulées. Alors, المجموع ديال les pertes اللي وصل ليها l'entreprise غادي نحيدوه من الكابيتال نورمالمون بهذه الطريقه. Alors, الكابيتال عندنا 35000 actions. Normalement 250 dirhams, c'est la valeur nominale des actions. عطاتنا le montant de capital 8,750,000. Alors في الريدكسيون هاد 8,750,000 غادي نقصوا منها. شحال غادي نقصوا منها؟ نورمالمون لا ميثود دو ريدكسيون في لا دات ديال لو 25 في لاني ان غنقصوا من هاد الكابيتال، غنقصوا منها الغوبو انوفو اللي كان عندنا ديجا ديفيسيتير. ديجا كان عندنا ديفيسيتير دونك غنحيدوه من الكابيتال. شحال هو؟ 693,458.12. داكوغ. وهاد لوبيراسيون هادي غادي يكون عليها واحد البريم ديميسيون ديال 6,441.88. دونك حتى هو داخل في المونطون دو ريدكسيون، ستادير ان التوتال ديال المونطون دو ريدكسيون هو 693,458 زائد 6,544.88 اللي هي نورمالمون 700,000 ديال الدرهم، هي اللي غتكون ناقصه من الكابيتال. على السؤال المطروح هو passer les écritures comptables nécessaires. Alors هنا l'écriture comptable كاينه écriture comptable وحده، هو اننا غنقصوا من الكابيتال. باش غنقصوا من الكابيتال؟ بالغوبور انوفو سول ديبيتور والبريم ديميسيون. Alors شحال كان عندنا الكابيتال؟ دونك نورمالمون ريدكسيون دو كابيتال المونطون توتال ا ريدوير شحال غيكون عندنا؟ ريدكسيون باش غيكون عندنا بالغوبور انوفو sur le débiteur زائد le prime d'émission. D'accord? Alors, le report à nouveau, شحال كان عندنا في الريبور à nouveau sur le débiteur 693,455.12. 693,455.12 هذا الريبور à nouveau sur le débiteur plus البريم ديال هاد لوبيراسيون هادي اللي هي 6,544.88. الوغ التوتال هي 700,000 ديال الدرهم. مطلوب مني هو انني ندير لونغيسترمون كونطابل ديال هاد لوبيراسيون. سي تري سامبل لونغيسترمون كونطابل ديال هاد لوبيراسيون. دونك نورمالمون هنا فاش غادي تكون عندي الكابيتال غتنقص اوتوماتيكمون اوليو الكابيتال كتكون كونت كريديتي، دونك غندير كونتر باساسيون غتولي الكابيتال عندي هنا في الديبي. الوغ الكابيتال لو كونت 1111 شحال نقصات الكابيتال توتال دو ريدكسيون اللي هي 700,000 ديال الدرهم. باش نقصات هاد 700,000 ديال الدرهم نقصات بالروبور انوفو سولد ديبيتور اللي هو الوغ روبور انوفو اللي هو لو كونت نيميرو 1163. شحال قلنا المونطون ديالو؟ 693,455.12. والبريم ديميسيون ديال هاد لوبيراسيون هو 6,544.88. كوم سا حنا درنا لونغيسترمون كونطابل ديال لوبيراسيون ريدكسيون كابيتال. داكوغ. هادي لو كا نيميرو 1. دونك نورمالمون دابا الكابيتال ما بقاتش عندنا كامله، دونك اللي كانت 8,700,000 والاخر، دونك نقصات ب 700,000 ديال الدرهم. ستادير انه في الكا نيميرو 2 خصنا ناخذ هاد لوبيراسيون اون كونسيديراسيون الى قالوها لينا. سي بون. الوغ الكا نيميرو 2، دونك بالنسبه للكا نيميرو 2 فيها دوبل اوغمونطاسيون دو كابيتال. الوغ لوغمونطاسيون دو كابيتال هنا فاش كنزيدو في الكابيتال ولي باش نقسم الكابيتال دابا غادي نزيدو في الكابيتال. الوغ دوبل اوغمونطاسيون بالنسبه لي زيكزام دو مسيو مسامر في لا ماجوريتي دي كا كتلقى كاينه واحد الغولاسيون ما بين الكا نيميرو 1 والكا نيميرو 2، دونك il faut faire attention. الوغ قالك دو ميم
on vous informe qu'il a été décidé de procéder à une double augmentation de capital de la société compte dans les conditions suivantes. Donc, une double augmentation, c'est-à-dire à des le capital deux méthodes, normalement. Alors, هنا عطانا capital. Capital 35,000 actions. يعني بقى الميم نومبر دي زاكسيون الا لاحظتوا هنا كانت عندي 35,000 دونك فاش كيكون عندي الريدكسيون دو كابيتال يعني منين كتنقص الكابيتال سوا غادي ينقص المونطون توتال غينقص المونطون توتال يعني سوا غادي تشونجا لا فالور نومينال ديال لاكسيون اللي هي 250 درهم ولا غادي تشونجا النومبر دي زاكسيون داكوغ الا لاحظنا هنا في ليكزيرسيس نيميرو 2 بقى لو ميم نومبر دي زاكسيون دونك بمعنى ان الشونجمون اللي غادي يكون في لا فالور نومينال ستادير لا فالور نومينال هي اللي ما غاديش تبقى الميم كما كتلاحظوا ها هما قالوها لنا هنايا قال لك sachant que la réduction de capital a été décidée avec maintien de nombre d'actions donc le nombre d'actions غادي يبقى ما يتبدلش داكوغ شنو اللي غيتشونجا بيان سور المونطون راه غيتشونجا باسكو عندنا 8,750,000 8,750,000 غادي نحيدو منها 700,000 ديال الريدكسيون سيتادير شحال غادي تبقى عندنا غتبقى عندنا 8,050,000 اذا النومبر داكسيون غادي يبقى 8,000,000 المونطون غادي يبقى 8,050,000 الوغ كو النومبر داكسيون غتبقى 35,000 اكسيون ستادير كو لا فالور نومينال ما غتبقاش 250 غتشونجا ستادير غتنقص غادي نشوفو شحال غادي تنقص en totalité. Alors, date d'augmentation le 15 7, c'est-à-dire l'augmentation de capital وقع من بعد الريدكسيون اللي كان عندنا في الريدكسيون اللي كان عندنا في لو 25 دونك لوغمونطاسيون عندنا في لو 15 7 يعني من بعد هاد لا دات دو ريدكسيون داكشي علاش دخلنا الريدكسيون في الكابيتال الجديده اللي ولات عندنا. الوغ هاد لوغمونطاسيون هذا تم باغ ابور نوفو c'est-à-dire درنا augmentation par rapport au nouveau يعني درنا l'émission des actions جداد action émis lors de l'augmentation 10,000 actions alors زدنا 10,000 actions جديده par rapport au nouveau la valeur intrinsèque avant l'augmentation غادي نشوفوها intrinsèque avant l'augmentation c'est-à-dire que la valeur réelle ديال l'action قبل ما نديرو l'augmentation هي اما la valeur réelle ولا la valeur intrinsèque monsieur مسامر كيسميها la valeur intrinsèque prix d'émission donc هذا البري باش كان عندنا ليميسيون ديال شاك اكسيون اللي هي 240 درهم هنا قال لك سوسكريبسيون توتال اي فيرسمون مينيموم ليغال الوغ بالنسبه لينا حنايا هاد لوغمونطاسيون بارابور نوفو كان عندنا سوسكريبسيون ديال لي زاكسيون كاملين يعني 10,000 اكسيون ولكن الفيرسمون اللي تم ما كانش فيرسمون ديال لي زاكسيون كاملين ولكن كان فيرسمون غير ديال المينيموم ليغال يعني ليبيراسيون غتليبيري لينا الان كار ديال هاد لوغمونطاسيون هادي فري دوغمونطاسيون دو كابيتال 41,550 لوغمونطاسيون الثانيه كانت par incorporation de réserve facultative. Alors par incorporation de réserve facultative, le réserve facultative جا من بعد ابور نوفو او كان عندنا اوغمونطاسيون او ميم طون داكشي كيتوقف على الكيسيون اللي كيتطرح. الوغ انكوربوراسيون في الريزيرف شحال درنا 15,000 اكسيون غراتويتمون. الوغ في لوغمونطاسيون باغ ريزيرف فاكولتاتيف هاد لي زاكسيون هادو كتكونش عندهم يعني بري ديميسيون لانه غادي يكون من الريزيرف ديال لا سوسيتي غادي نزيدو في الكابيتال. دونك في هاد الحاله هادي هاد لي زاكسيون 15,000 اكسيون لا فالور انترانسيك ديالهم الا جينا نشوفو هو 0 درهم. دونك لا فالور انترانسيك ديالهم ما كاينش واحد لوغمونطاسيون ما كاينش واحد البري ديميسيون في هاد لي زاكسيون ديال الريزيرف facultatif. Alors, sachant que la réduction a été décidée avec maintien de nombre d'actions, on vous demande de déterminer le montant du capital et celui du nominal des actions suite à la réduction de capital. قلنا انه المونطون ديال الكابيتال غادي يتبدل ou bien sûr حتى la valeur nominale غادي تتبدل et de passer les écritures comptables nécessaires demandées. Bien sûr, écriture relative à l'augmentation par incorporation de réserve facultative ou écriture relative à l'augmentation par apport nouveau. Alors le montant de capital, quel est le montant de capital? Alors le montant de
déterminer bien sûr le montant de capital ou la valeur nominale. Alors le montant capital اللي ولا عندنا جديد شحال كانت عندنا 8 المليون و 750 الف. alors 8 المليون و 750 الف اللي كانت عندنا غنحيدو منها الريدكسيون دو كابيتال اللي هي في التوتال 700 الف درهم. دونك نورمالمون غادي تبقى عندنا 8 المليون و 50 الف درهم. داكوغ هذا المونطون كابيتال. لا فالور نومينال الجديده اللي غتولي عندنا دونك المونطون توتال شحال ولا 8 المليون و 50 الف. غادي نقسمها بيان سور على النومبر داكسيون اللي ما تبدلش اللي بقى 35 الف اكسيون. غتعطينا نورمالمون غتعطينا 230. اذا لا فالور نومينال الجديده هي 230. هذه لا فالور نومينال. متفقين؟ دونك هذا المونطون capital ou la valeur nominale جديدة. Alors l'écriture, les écritures comptables اللي طلبوا منا ديال l'augmentation. Alors l'augmentation نبداو l'écriture comptable de l'augmentation par apport nouveau, alors par incorporation de réserve. Alors réserve شحال عندنا فيه normalement réserve facultative قال لك l'émission ديال 15000 actions gratuitement. Donc 15000 actions, donc réserve facultative شحال 15000 actions بلا فالور نومينال اللي غتبقى 230 ضروبه في 230. نورمالمون غادي تعطينا ان مونطون ديال 345000. هذه 345000 كنديروا لها ليميسيون ايميدياتمون. داكشي علاش في لونجسترمون كونطابل ما غاديش نفيرسيو المينيموم ليغال في الريزيرف فاكولتاتيف. الوغ المينيموم ليغال غادي نفيرسيوه في l'apport nouveau. Donc l'enregistrement comptable de l'opération de réserve, l'augmentation par réserve. Donc on va débiter tout simplement le compte réserve facultatif 11050. Alors le compte réserve facultatif 11050. Bien sûr, on va créditer le compte capital social. Alors le compte capital, on va créditer 111. On va créditer le montant de la valeur de 345. D'accord. Donc هذا بالنسبة l'augmentation par incorporation de réserve facultative. Alors هذا بالنسبة للريزيرف فاكولتاتيف. بالنسبة لابور نوفو إلا لاحظتو هنايا دونك بالنسبة لابور نوفو عندنا ليميسيون ديال 10000 اكسيون gratuit. Alors l'émission ديال 10000 actions par c'est pas gratuit, donc l'émission ديال 10000 actions بان بري ديميسيون ديال 240 درهم l'action. Donc هنا السؤال الثاني قال لك l'écriture comptable relative à l'augmentation par apport nouveau فيها la promesse d'apport وفيها la libération de premier quart. بالنسبة la libération de premier quart هنا قال لك à lire suite de l'énoncé. Donc خصنا نكملو باش نعرفوا هاد ليبيراسيون دو بروميير كار واش غادي يكون كله ولا غادي تكون فيه شي اكسبسيون. دونك هنا قال لك دو ديتيرميني droit préférentiel de souscription et d'attribution selon les hypothèses suivantes, augmentation simultanée ou successive. ما كيهمناش، اللي كيهمنا هو apport nouveau puis incorporation de réserve puis apport nouveau. Alors اللي كيهمنا هو sachant que Mr Sadan a décidé de libérer ses actions à souscrire d'une manière intégrale et anticipée. Nombre de nouvelles actions à souscrire هو 600 actions. Donc بالنسبة لهاد مسيو سعدان هاد مسيو سعدان اللي النمبر ديال لي زاكسيون اللي ساهم بهم في لوغمونطاسيون ديال الكابيتال من التوتال ديال 10000 اكسيون ساهم ب 600 اكسيون هو وليو باش يفيرسي نورمالمون الان كار ديال 600 اكسيون ديالو فيرسا لي زاكسيون كاملين انتيسيباتيفمون. دونك خصنا هاد لا فراز هادي ناخدوها اون كونسيديراسيون فاش نكونوا كنديروا لونجسترومون كونطابل ديال الليبراسيون ديال البروميير كار. يعني غادي يكون فيها واحد من لي زاكسيونير دار فيرسمون انتيسيبي ديال 600 اكسيون. Alors, donc بالنسبة لي زابور نوفو قلنا أنه النمبر des actions par rapport nouveau هو 10000 actions. La valeur réelle avant l'augmentation هي 360
درهم البري ديميسيون. دونك اللي كيهمنا حنايا هنايا في هذا ابور نوفو البريم ديميسيون لانه غنديرو في لونجسترمون كونطابل. دونك خصنا نحسبوا البريم ديميسيون توتال. الوغ البريم ديميسيون توتال هو شنو كيساوي البريم ديميسيون؟ دونك البريم ديميسيون égal البري ديميسيون شحال درنا ديميسيون لاكسيون موان لا فالور نومينال مضروبه بيان سور في النومبر دي زاكسيون ايميز. الوغ شحال عندي انايا في بري ديميسيون؟ عندي لا فالور نومينال شحال هي البري ديميسيون هي 240 ناقص لا فالور نومينال اللي هي 230 كلشي غادي نضربو في النومبر داكسيون اوغمونطي اللي هي 10000. الوغ هي شحال؟ هي 10 في 10000 هي 100000. الوغ البريم ديميسيون هو 100000. هذا بريم ديميسيون غادي يدوز في لونجسترمون كونطابل. هذه من ناحيه. الناحيه الاخرى شحال عندي لوغمونطاسيون؟ الوغ قلنا ان لوغمونطاسيون بار ابور نوفو شحال 10000 اكسيون. الوغ 10000 اكسيون ابور نوفو مضروبه في لا فالور نومينال اللي هي 230 شحال تعطينا 230000. داكوغ. الوغ 230000 هذه في التوتال. مي حنا في لي فيرسمون في الفيرسمون شحال غيكون عندنا؟ غيكون عندنا المينيموم ليغال سيتادير ان البروميير كار شحال غيكون فيه اللي غيتفيرسا هي 230000 مضروبه في 1 sur 4 هي اللي غادي تتفارسا. داكوغ. هادي بالنسبه للبروميير كان. غتزاد عليها شنو غيتزاد عليها؟ غيتزاد عليها لي زاكسيون ديال مسيو سليماني و كي. الوغ هذاك اللي دار الفيرسمون انتيسيبي غيتزادوا لي زاكسيون ديالو. شحال عنده ديال لي زاكسيون؟ هو نورمالمون عنده 600 اكسيون في التوتال سيتادير انه هادشي هذا غادي يتفارسا زائد لي زاكسيون اللي هما ايميز افون لا دات ديالهم شحال هما 600 اكسيون نورمالمون مضروبه في 3 على 4. علاش 3 على 4؟ لانه اصلا 1 على 4 داخله هنا. داكوغ. داخله في ابور نوفو يعني بروميير كار ديالو افون فيرسي هنا زائد 3 ديال لي كار اللي بقاو غيفيرسيون كاملين. دونك 600 اكسيون 3 على 4 في لا فالور نومينال بيان سور اللي هي 230. داكوغ. اذا هادشي اللي غنحسبوه هنا هو لو كونت اللي غنكريو اسوسيي فيرسمون سور اوغمونطاسيون كابيتال. داكوغ. هو اللي غادي نديرو لو كونت اسوسيي فيرسمون سور اوغمونطاسيون كابيتال. الوغ الا حسبنا التوتال نورمالمون غادي يعطينا 778500 هي اللي غادي تكون عندنا في الكونت اسوسيي فيرسمون سور اوغمونطاسيون كابيتال. شنو فيها؟ فيها الربع ديال 10000 اكسيون زائد 3 كار ديال لي زاكسيون ديال لي فيرسمون انتيسيبي زائد بيان سور البريم ديميسيون توتال اللي هو 100000. داكوغ. بريم ديميسيون توتال اللي هو 100000. الوغ في l'écriture comptable on va débiter bien sûr le compte banque c'est-à-dire la banque شحال غادي يدخل له et on va créditer le compte associé versement sur augmentation capital associé هذه souscription associé versement sur augmentation de capital. alors le compte 51 41 ou l'associé versement sur augmentation capital 44 minus. alors شحال غادي يدخل لا بنك؟ قلنا انه هنا غادي يدخل لينا لا بنك غادي يدخل له الربع ديال الكابيتال زائد البريم ديميسيون زائد الفيرسمون انتيسيبي ديال هذا السيد هذا اللي فيرسا انتيسيباتيفمون. حسبناها لقيناها 778500 التوتال 778500. دونك هنا غنديرو في الدوزيام في الليبيراسيون غنديرو الديتاي ديال هاد لوبيراسيون. الوغ الديتاي ديال هاد لوبيراسيون سيتادير هاد لو كونت اسوسيي. دونك شنو عندنا في الديتاي ديال هاد لوبيراسيون؟ كاين هاد لو كونت اسوسيي فيرسمون سور اوغمونطاسيون دو كابيتال شحال 778500 هذه اللي تفيرسات يعني الان كار مازال ما تفيرساتش 3 كار. اذا خصنا نكريو ليها كونت
دونك هنا 44 62. اللي مازال ما تفيرساتش هي 3 كار ديال داك 10000 اكسيون. دونك اكسيونير كابيتال نون ابلي مازال ما درنالهاش لابيل سي لو كونت بيان سور 1119. شحال هما ديال لي زاكسيون نورمالمون اللي مازال ما درنالهاش لابيل هي 10000 اكسيون. 10000 اكسيون في 230 مضروبه في 3 على 4 مازال ما درنالهاش لابيل. هذا المونطون هذا ملي غادي نحسبو غادي يعطينا 100 مليون و725 ألف. مليون 725 ألف. داكوغ مليون و 725 ألف مازال ما درنالهاش لابيل. الوغ الكابيتال كامله شحال فيها؟ الوغ الكابيتال هنا غنديرو الكابيتال اي بيان سور البريم ديميسيون. شنو اخر اللي مازال غادي نكريديتيوه؟ دونك الكابيتال والبريم ديميسيون وهذاك السيد اللي فرسا لينا انتيسيباتيفمون اللي كنسميوه اوتر كونت لاسوسي كريديتور. داكوغ 44 68 لي نيميرو دو كونت 11 21 بريم ديميسيون والكابيتال 1115. الوغ الكابيتال هي بيان سور الكابيتال هو المونطون كامل اللي هو 2 مليون و 700 ألف. مونطون كامل ديال الكابيتال. البريم ديميسيون ديجا حسبناه اللي هو فيه 100 ألف. والاكسيون الفيرسمون ديال الاكسيونير اللي فيرسا لينا انتيسيباتيفمون اللي قلنا 600 اكسيون. 600 اكسيون عنده في 3 على 4 230 عطاتنا شحال عنده ديال لي زاكسيون 103,500. دونك هنا درنا ليكريتور كونطابل ديال البروميس دابور بلس ليبيراسيون ديال البروميير كار. داكوغ promesse d'apport et libération du premier cas.